من أحلى الوصفات الموفرة اللي ممكن تعمليها في المدارس. هتعملي منها كميات كبيرة وتسيبيها في الفريزر وتاخدي منها زي ما انت عايزة. لايك وشير كتير للفيديو. أول حاجة بتحضري 3 كوبايات من الدقيق، وطبعا لو عايزة كمية أكبر هتضاعفي كل المقادير دي. نص كيلو دقيق، عليهم معلقة صغيرة من الخميرة، معلقة كبيرة من السكر، نص معلقة صغيرة من الملح، ومعلقتين كبار من اللبن البودر. بعد كده هتقلبي كل المواد الجافة دي مع بعض، وهتنزلي عليهم بربع كوباية من الزيت النباتي 3 معالق كبار. بعد كده هنقلب كل الكلام الجميل ده مع بعض، وهننزل بكوباية من المية الدافية. طبعا عاوزة تستبدلي اللبن البودر بكوباية من الحليب الدافي مفيش اي مشكلة، الاتنين بيدوا تيست عالي جدا للمخبوزات بتاعتنا. بعد كده بقى هتنزلي بكوباية لكوباية وربع على حسب الدقيق بتاعك، وهتفضلي تعجني في العجينة بتاعتنا دي مدة لا تقل عن ربع ساعة. كل ما تعجني فيها اكتر كل ما هتديكي نتيجة احسن واحسن. العجينة كده اتلمت معانا زي ما انتوا شايفين. اهم حاجة بعد لما تعجني تشدي فيها كده تديكي عرق مطاطي حلو جدا، تعرفي كده بقى ان العجينة بتاعتك بقت جميلة ومخدومة كويس قوي. هنغطيها ونسيبها نص ساعة، ساعة الا ربع في الجو الحر ده. بعد كده بقى هننزلها على الرخامة بتاعتنا، وهنقسمها ل2 رول كده، وكل رول كده مثلا من 10 ل15 قطعة. انا عايزة هنا القطعة لو عندك ميزان تكون من 35 ل40 جرام. ليه؟ لان احنا عاوزين نعمله النهاردة ميني على قد ايدين اطفالنا في المدرسة. تمام كده. انا عاوزة اقولك العيش الشامي ده انا ابني بيحبه عن الفينو بكتير جدا، يعني فعلا الاطفال بيحبوه عن العيش الفينو. تحطي بقى جواه جبنه رومي وتحطيه في التوستر كده، تحطي فيه نوتيلا، جبنه وطماطم، لانشون، زي ما انت عايزه، وهنشوف افكار في اخر الفيديو لللانش بوكس. بعد كده كل قطعه هتكوريها بالشكل ده وتغطيها بفوطه مطبخ. وتعالوا بقى قولولي انت بتحبي ايه. اقول لكم بقى ان انا اخبز في البيت، اعمل معجنات. بحب ريحة الخبيز والمعجنات في البيت قوي يا جماعة بجد. هنجيب بقى شوية كده من الدقيق، ونجيب النشابة بتاعتنا ونفضل نفرد فيه. هو هيكون ميني معاكي، مش بيكبر عن الحجم ده لان احنا مصغرين الكورة معانا. بعد كده هنجيب بقى صينية ونفرد عليها فوطة مطبخ نظيفة ونرص العيش بتاعنا. وهفضل ان انا اكمل كل الكمية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هرش رش الدقيق كده عليها من تحت ومن فوق، وهفضل ان انا افردها بالنشابة بالشكل ده. هتتفرد بالسمك البسيط بالشكل الجميل ده. النص كيلو ما شاء الله عمل معايا الكمية الجميلة دي. هنسيبهم يرتاحوا 10 دقايق بالظبط، ويلا ندخل على مرحلة التسوية. وسهلة جدا. هتحضري اي صينية غير لاصقة او طاسة غير لاصقة، مش بدهنها اي حاجة. هترفعيها على نار وسط. اهم حاجة النار عندك هنا تكون وسط علشان العيش ياخد وقته ويستوي معانا. اول ما هيبدأ يعمل فقاعات كده هتقلبيه على الوجه ده. عايزه اقولك العيش مش بيسخن، يعني مش بيوصل ان هو لدرجة السخونية اللي انت ما بتقدريش تمسكيها، لا انت بتقلبي بايدك كده عادي هتلاقيه يرتفع معاكي. وبسم الله ما شاء الله ما فيش ولا واحدة ما ارتفعتش معايا. شايفين ما شاء الله لما بيتفتح كده ما شاء الله بجد كان رهيب رهيب رهيب. ومش بأقسم بالله ما هيكمل معاكي 10 دقايق. كل الكمية اللي انتوا شايفينها دي ما اخدتش معايا 10 دقايق افردهم و10 دقايق اخبزهم. اقسم بالله زي ما بقول لكم كده بسيط وسهل ومقاديره متوفرة في كل بيت. يلا بسرعة شوفي الفيديو واعمليه لأولادك، وارجعي في الكومنتات قوليلي إيه حلو ولا لا، وهستنى كومنتاتكم الجميله. وتعالوا بقى نشوفوا بعد لما خلصناه كله. شايفين ما شاء الله ما فيش ولا واحده ما ارتفعتش. تعالوا بقى اعملوه زي ما انتوا شايفين كده، سندوتشات جبنه وطماطم وفلفل الوان. تعالوا نشوفوا من جوه عامل ازاي. وبكده يكون الفيديو بتاعنا انتهى، ويا رب يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله هتجربوه وهيعجبكم. وانتظرونا في فيديوهات جايه